سلامات سلامات. الله يسلمك. سلامات محمود، ايش في؟ انت شلون، شو اسمه، شلون قاعد تلف رقبتك؟ يبان كذي امشي معاملات، ايش فيك؟ شو تبي معاملاتك؟ بس خلاص خلصت شغلي انا. يلا روح روح. ايش فيك؟ شلون تمشي معاملاتك شي؟ شغلي هذا بعد شنو، ايش فيك؟ امس كنت بعكازه. اخ. اي قعري. زوز انا قاعد اقول لك احنا 100% ما راح نقدر نرد. هذا وياك بالسفره؟ انسى ابو عزوز، انسى، مصيبة حاجتك حاجتك. احلف. اي والله. انت شفت الباب وينه؟ هذا الباب؟ هذول الاثنين للباب ما امشي وياهم. اي والله ما امشي معاكم، للباب ما امشي. هو عليك انت وما علي انا. بدل لما. اسمع انا ما اسافر، ما اسافر، انسى. ليش؟ حجي وين؟ وين رايح؟ اسعار يولي. انت طالع هذا؟ وين رايح؟ اربط حصاني هني. لا لا اسمع اسمع، شيل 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 جنطتك شيل، يلا تخسي ما تسافر تاخذ لك فروج ابو العبد، ها؟ صح ولا مو صح؟ صح حبيبي انت. طريق الدور ابو العبد، اي بقول لك شغله، ابو العبد احلى واحد بالكويت يسوي شيش طاووق، قسم بالله العظيم. يلا طريق السفر تاكل شيش طاووق، ها؟ وعندك ابو عزوز. ها؟ جاب لك يا سلام. ريحته خايسة، ريحته خايسة. الحين ما تنفجر، شو نسوي؟ نعم يعني شو نسوي؟ انت دقتك خايسة ما تنفجر. ترى عليك محمود، شو الخيسة؟ الله.